مجانا. صار حسابي عادي فدوه، كنا العراق. اسمع. ايش قلتي اسمع. خيتي؟ الله. هذا العراق اسمه يهز السفارات. اي شخص يغلط على العراق والله ندوسه بالقندره. احنا اهل الغيرة، احنا نسواننا تعادل 1000 رجال منكم. طيرت حسابي، طز بالحساب، طز بالحساب. فدوى التراب العراق، فدوى الكل شهيد راح بالعراق. والله ما اعرف شو احكي، قسم بالله والله العظيم انا ما كنت ناوية اتدخل قسم بالله، بس لما يجي طار العراق لا، لهنا توقف stop حبيبي، توقف stop. والملطلطين اللي يخلي يتاكدون من حليب امهم، حليب ام عراقية اصيلة، خلي يروحون يهايطون عود يا لوقيه، وطيروا هذا الحساب همينه يا لوقيه يا زبالة، اللي يغلط على العراق ندوسه بالقندره، يا ما تستحون. وتف على اي واحد يغلط على العراق وعلى نسوان العراق وعلى رياجيل العراق. لكم احنا عندنا زلم، زلم مشوربه، اهل غيره. انتم حثاله تغلطون على العراق؟ لا والله، لا والله، تتخسون خسون وتعقبون يا حثاله. طير الحساب حبيبي، طيره، طز طز بألف حساب. زين لو لا افتهمتوا؟ احنا العراقيين عمار دوس دوس، عمار العراقي، واحنا كل العراقيين وياك، okay؟ احنا عراقيين اتشرف خيتي، ايش قد ما يكون بيننا خلاف، بس لما يجيب طاري اسمنا، اسم العراق، الكل نصير ايد وحده، كلنا ايد وحده. شنو تيجانكم حبيبي؟ احنا صغير مالتنا عمره 10 سنوات يروح يشد تاج ويجي يا تاج يا فلوس. لكم احنا اهل النفط، احنا اهل الفلوس، احنا نشتريكم بفلوسنا. انتوا ايش تحجون؟ انتوا هسه شبعتوا حبيبي؟ احنا من زمن قالوا بلى، شبعانين، طولنا مليانة، احنا اهل الدولارات، اهل الفلوس، احنا اللي نروح اي مكان نذب فلوسنا ونطلع هيك. على الاقل زلمنا مو خرفان، بس ويلي. على الاقل زلمنا مو خرفان. لا لا، اهل الغيرة مو خرفان، العراقيين اهل الغيرة، فهمت؟ طارت. لا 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 لا، moderator ابوك، moderator ما لا تخاف والله راح اسب ولا احكي اي كلمة هيك. اليوم ما راح اطير حسابي، خلاص silent. اصعد مع عمار واربع طيارة مجاني. بس صدق فعلا دعمنا ما يجي من IQ وال RM والاشك، فدوى قلبكم. خليل، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. احييك حبيب قلبي عمار، وتحية لكل الموجودين من كل العالم العربي، سواء بالعالم العربي او برا. ارمي عليك السلام. اول شغله. الشغلة الثانية، اقول للصرمايه الزق يلي جاب في سيره العراق، اقول له انطم من مزبلة العنصرية اللي انت جاي فيها، احسن ما تجيب واقي ذكري من العراق وارتشب فيك، وظل ارتشب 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 فيك، اخلي يصير في عندك دوره شهرية ما يلاقوا لك فيها فوطه، خلي يصير عندك اضطراب. ماكو يتسب. ترى والله اذا اجيب اصغر طفل عراقي، اخليه كت عليك. الشغلة الثالثة، لاي قط من عيله ضراط، من عيله AZD. لحظة. AZD 999 ولديه تاج، يا زبالة يا تافه يا نعال. خليفة زبالة برا البث، طار برا البث، انقلع. تحكي علي مو يا زبالة خليفة، يا زبالة برا البث. العراق تاج راسك وراس عشيرتك نفر نفر. عامل لي بث على العراق والعراقيين وهاي برا البث يا زبالة تافه. اجوك دعموك صرت تحكي ما شاء الله لي الف اخوتي وعلى راسي، دعموك لان يشوفون وساختك على مود البارات يا تافه. بال ass تبعك، ال ass يعني بالمعنى العربي حطها. السلام عليكم. وعليكم السلام. اخويا. عائلة عز الدين، اخذوا تحية قدامكم المالكة العراقية بال guest، okay؟ جلدي وانا اخوك. شوفوا الحساب طز، فدوى القندرة، يعني منو؟ عمار، هاي ابسط شيء. فدوى قلبك. زين، شوفوا، اول شيء انتوا تروحون فدوة البولة الطفل العراقي اللي بولها بالشارع، مع احتراماتي للسامع، okay؟ انتوا جابكم علينا؟ ويا من تدقت؟ ويا المخابيل؟ بابا احنا مخابيل، مخابيل والله العظيم. انصحكم لا تدقون ويا العراقيين، احنا مخابيل. زين، بيكم خير، مو كنتوا الفطور كاتله رجليكم والدشداشه اللي على ركبكم واصله، يعني كأنها الدشداشه مال البيت، الله شاهد. زين، والله العظيم دشداشتهم قصيره، زين، ويلبسوها والشحاطه تكرمون يشحطون بيها بالشارع، والتراب والفطور وكاتلهم الوسخ والضيم. زين، خايب خايب، شو اسمك انت؟ ابو حمد ما ادري شو اسمه، روح احلب الهوايش احسن لك من قابل اليونان وقاعد. زين، روح احلب، والله نصيحه. ويا من دقتوا؟ ولا تروح فدوه للماجده العراقية وكل شاب. بث تبعي جولدن ما له علاقه، لحد الان ما محاكي انا. وين هذا block لاخ بنص راسه طار. اي شخص من AZD برا البث يا زباله، ابشر تعال ارقام. هذا راح هم يجي block، ما قاعد يضغط على ال block هسه، بس اصبر اجيبك والله. وانا ارقام سيرين، انت بنت ما احكي وياك، بس تفضلي برا البث. أم. أض. ضغط. يا اخوان، شفت هاي الكلمة ما اطولها، تنزل تطلع، هي عن حروف اللي هي اضغط. هسه راح تتغير دخولهم يا اخوان حير ان شاء الله للبث، هيك راح يصير. ما اقعد هاي القعدة بجيب مصاري وفلوس. انا باعت لك صوره تاج عشان تنزل لي التاج الثاني، ولك انا اليوم جيت حطيت عندك 3000 بار يا خليفة يا مرة، عشان تروح تشتري اليوم فيهم باكيت دخان يطلع لك منهم $10، عشان تروح تشتري فيهم باكيت دخان وتدخن. يعني انا جيت اليوم عشان اطعميك، عشان ارزقك، انت فاتح، يعني انت هسه سبب رزقك اليوناو. جيت اليوم حطيت عندك 3000 بار، اشكالك تقعد فيه، اشكالك بتنام فيه مش تقعد فيه، اشكالك تقعد فيه، اشكالك بتنام فيه مش تقعد فيه. طار طار طار. الو الو، تسمعني؟ الو الو، ايه. مرحبا، اول شيء السلام عليكم. باسمي وباسم عائلة اشك احب اهين احب اهين شك واحد يتبرى من اصله، لك يا زبالة، لك على شاربك، لك يا ول. احنا النسوان، احنا المرة بينا بألف رجال، لك عليك وعلى moderator ماسك الطير لحسابي في دول العراق، لكم يا وال سعودية دواعش طايحين الحظ بور لفتكم، لو بيكم خير ما تلبسون حفاضات وتروحون تقاتلون بالموصل، قبر لفكم يا بعوره داكم، والله لو بيكم خير ماكو وتوقعون بينا والنبي نقطعكم تقطع، جايين تدقون بالعراقيين، لكم ما لقيتوا غير العراقيين، لكم نفر نفر وعلى اكبر شارب همينه، حتى لا من توصل يم العراق اقطع اقطع، تعرف شنو اقطع؟ طارت. لا ادخل مع عمار واربح طيارة مجانية. هسه بس ترى واحد واحد. عمار اقسم بالله تبني بنهاية على روحك. شلونك؟ أنا موجود باليوتيوب، إي موجود. السلام عليكم. شلونك ضلعي؟ تمام الحمد لله، شلونك؟ شو اخبارك؟ على راسي. شلونك ابو ياسر حبيبي؟ فدوى لقلبك. هذا النشيد الوطني اخر شخص بالدنيا وجاي يعلمنا على العراق. هذا هم دولتهم وهذا هم حواريك ابو ياسر حبيبي. تدري بي ايش قد احبك انا في سوالف. خلنا هذا شنهي؟ فهم. هذا ابو حمد الخرا. عطشي، اشرب بعد، روح اشرب بيبسي كولا. هذا اشرب اشرب ابن الخرا، اشرب اشرب، اي اشرب اشرب بيبسي. يقول مقوي العضلات هذا. اي عطا يلا هذا. اسمع عطا يلا، اسمع عمار، هذا صار لي ساعة ادور عليه بس كون القاه. الله بو بي. يعني عندهم مو مقتنعين، يعني بس سؤال، يعني عارفهم الكرة الأرضية يحكي عن العراق؟ يعني عندهم مو مقتنعين، يعني بس سؤال، يعني عارفهم الكرة الأرضية يحكي عن العراق؟ غير هذا ابو حمد الزبالة. واخر يجي واخر تدري من طلع عليك وعلى تربيتك يا خرا يا ابن الخرا. خاب تروح فدوه لتراب العراق، هيك فدوه ترابه، شايف ترابه من بداية شماله الى نهاية البصرة. يا خرا يا ابن الخرا، ولك جابك انت هنا. شو يريد اوصفك على العمى؟ فلسطين، اردن، عراق، كل الدول العربية الشريفة تعرف معنى كلمة العراق. احنا اهل التاريخ، اهل المودة، اهل الحب، اهل الاحترام. عمار يدري بيه من يسوي بث انه من يحكي من باب الشقة، من باب الضحك، من باب الونسه، من باب تتونس يم العالم وتضحك وتسولف. تجي انت يا خرا يا ابن الخرا، تجي تخرب بين هذا وهذا. علي مش دخلك في السواليف. فيا عمار انا ما كنت موجود بالبث اصلا، يعني كنت نايم الصراحة وقعدت وشفت الكومنتات. فعيب عليكم هاي السالفة، وردقيكم فد شيء. عيب عليكم توصلون للعراق، عيب عليكم توصلون ان تقولون العراق كذا وكذا. عمار تعبان، نزلني وخلنا ناخذ لي تفله واحدة منهم. وخر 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 وخر، انا اريد واحد يطيرني. عليكم يا ضراط يا ولد الضراط، يا مخانثه يا ولد المخانثه، طيروا. خاب وين الطيارة؟ شو ماكو عمار؟ طيارة ماكو، طيارة اصلا، طيارة طيارة. اذا وينه وينه؟ طيرني يا معود ابو الغيرة، يا خرا يا ابن الخرا. لا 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 مو مدري على ذولا يا ربعنا ما اطير. يلا انزل اول مرة، انزل اول مرة هيك برضاتك باحترام. اي اول مرة بحياتك راح انزلك هيك. اسالك سؤال تحت الخوه النظيفة، بس اسالك سؤال جواب غصب. اليوم احنا صلح. لا والله العظيم صلح. انا يلا انا مو اضربك والله، مشغول والخوه مشغول. يعني يمتى ينفتح هذا الخوه؟ يمتى؟ الاسبوع الجاي، الاسبوع الجاي. اعطيني موعد قدام الناس الموجودة. الله جيري welcome to my broadcast. الله جيري، تخيل يا باخ بالانجليزية مالتك يا باخ. الله لو نو احنا ولنا عيد عيد عمار، عيد عيد. طار.